أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم. ما شاء الله ما شاء الله. لا خوف عليهم ولا هم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم الذين آمنوا وكانوا الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الذين آمنوا وكانوا لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله
تبديل لكلمات لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. سبحان الله ما شاء الله. الحمد لله. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء. وننزل من القرآن ما هو شفاء
ولا